يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تكرهوا البنات فإنهن المؤنسات الغاليات. الحديث حسن صحيح عند الإمام الألباني في السلسلة الصحيحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خير يفقهه في الدين. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج من بيته ثم قال: من قال إذا خرج من بيته بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله يقال له كفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من حفظ 10 آيات من أول سورة الكهف عصم من الدجال. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. عصم من الدجال يعني من فتنة المسيح الدجال. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ردته الطير عن حاجته فقد أشرك. الحديث صحيح عند الإمام الألباني. قال عبد الله بن عمرو بن العاص: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، لا تكن مثل فلان كان يقيم الليل فترك قيام الليل. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم.